سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وبصحه جيده. في لا فيديو تاع اليوم حنعطي لكم لقطات ديتكم معايا الكارفور، يعني ما فيلميتش لداخل. بصح المهم كنت حنجيب واحد الساك وكانوا عندي واحد الحوايج تاني نجيبهم، ونورمالمون هاد لا فيديو نحطها من قبل، مي انا تالمو ما كانش عندي الوقت. مشيت لي فاكونس ومن بعد زدت هبط، اختي تزوجت مع هذاك العيا والخدمه تاع، يعني ما درناش كيما يقولوا عرس، عشاء للحباب وخلاص شغل بيناتنا. وثاني قلت لكم الوقت ما كانش عندي، وكان عندي شغل نفوت لي نوي بلانش نورمال. واحد العيا ما نحكي لكم شو خلاص. المهم هذا وين لقيت الوقت باش نبارطاجي هذه لا فيديو اللي كان عندها ديجا شحال من اللي نورمالمون نبارطاجيها. كما قلت لكم مشيت جبت حوايج، وثاني نحكي لكم على هذو لي بوجي تاع كرياسيون شوشيتا تاع صاحبتي. فريمون يهبلوا. دخلوا لاباج تاعها اسمها هكذا بعد كرياسيون شوشيتا. كومونديت عندها واحد شغل لي بوجي ولي فوندون هذو اللي تعلقوا. كوموندي ثاني لي فوندون تاع البرويلور، بصح مازال ما وجدتهمش تالمو شغل اللي توجدهم يديهم مازال ما صحتليش، راني نستنى. فريمون يهبلوا. دوك تشوفهم ديجا في لا فيديو كي نعطيها لكم بالديتاي. ها هم لومبلاج تاعهم كيفاش، وقلت لكم بعد في لا فيديو تشوفوهم بالديتاي. دوك ننتقلوا نعطي لكم الحوايج اللي جبت معايا، اللي جبتهم جدد عفوا. نبداو مع بعض بالملابس. جبت هذا البنطلون الابيض، كان خاصني بنطلون ابيض ديجا على جال الصيف باش نفوت لي فاكونس ان شاء الله. هذا جبته من قسنطينه، البري تاعو مش غالي بزاف، 190 الف، وجاي ستيل تاع شغل جينز. ها هو نديرو الابو تاعو شغل يجي كيما جينز، ما فيهش لقيت تاع القفايل مي جاني هذا احسن. قلت لكم 190 جبته، يعني البري تاعو صافا مليح مش غالي بزاف. نروحوا للحاجه الدوزيام اللي هي لا ليكيت هذه. شوفوا هي لا كولور تاعها كيما تشوفوها بعينيكم احسن بزاف بزاف من لا فيديو، باسكو يعني لا كام تاع لافون ما تفيلميش مليح. شي كيما تاع لاغيغ شغل جايه في الغوز هذا ما نبانش كيفاش يسموه. المهم واحد الغوز حنين هايل. هذه 4200 نورمالمون 400 ايكالك، مي فريمون هايله كي تلبس تكونوا فيها اليز، حنينه واسعه ثاني، باسكو ليس نحب الحوايج اللي يجيو واسعين. فريمون الحاجه الثالثه اللي جبتها هذه لا غوب فلوج. قلت لكم التليفون ما بينش الالوان كيما هما في الساق، شغل الكاليتي تهبط بزاف، مي لا كولور تاعها تهبل واحد الروج هايل. هاي كيفاش جايه، تجي هنايا شغل فيها لاستيك هنايا وتجي طويله. جبتها على جال شو على جال الصيف، قلت لكم على جال لي فاكونس، خرجه خفيفه هكذا. ثاني هذه شحال سلكتها بالك 390، هذه شافيه جبتها من سون بيزو. هذيك لا غوب الغوج جبت معها هذه جبتها من فرجيوه كيف الغوج تاعها هايل. هذه 100 الف هذا ما كان يتباع. شوفوا نقول لكم كاين اللي ساكنين في فرجيوه شفتوا من الحبس الاحمر كي تكملوا قد تفوتوا فيه، تكملوا اللي هي براسك تكملوا هذيك وين يبيعوا الذهب وكلش، زيدوا تقدموا شويه لقدام. كاين واحد ساعات وحدات القوثم يبيعوا الحوايج شغل تاع الداخل سوفاتمون، ويبيعوا لي غاب ثاني كيف تلقاو عندهم هادو 100 الف. فريمون هايلين وهزو. قلت لكم جبتها مع هذيك لاغلوز كنكون حاطه البحر ان شاء الله. هاي كيفاش هو صراحه عليها من داخل صافي. ديك البري تاعها هاي يعني بون بري. نولي لي فولاغ كيف جبت انا وليت نحط هادو لي موديل. سينو هذاك ستيل تاع زمان اللي فيها دوك الخيوط كيفاش اسمهم. جبت تاع الفولاغ هذوك اللي ولا على مود، هما صح هايلين، مي انا كنحطهم يهبطوا لي ما يحكموش، لازم لتحت البوني، وانا البوني ما نستحملش نحطو
ايبا جبت هادو 20 ميل ماشي غاليين خلاص. جبت في لاكولار هذه في الشغل الفير بلو فير مانعرفش كيفاش سميو هذا شغل روز كلير. روز كلير كيف كيما هذا اللي لبستو شغل ثاني في الموف موف كلير. هادو 20 ميل وهايلين. انا نحب لي فولار اللي يحكموا شغل ما يهبطوليش. ايوا هادو هما اللي واعرين بزاف احسن من تاع الفولار. نوليو للصبابط. جبت هنايا شغل لي مول هادو كيما هادو حطيتهم في لافوطو تاع العيد. هادو جبتهم من فجيوه. لي فولار حكا ثاني من فجيوه. منين كاين واحد يبيع تاع الحوايج تاع الكاطو اسمو نقمتوهم وقيله تاع يبيع الحوايج تاع الكاطو ملاح. منين كريستال وهبط لتحت اللي ساكنين تما على بالهم وين جاي. وهادو جبتهم من باردو 95 الف. هادو كاين واحد الحانوت بعد في الفيراج كاين هذاك وائل اللي يبيع لي صاك خاطيه هو تفوتوا قدامه في الفيراج. بعد كاين واحد يبيع صبابط وقدامه واحد يبيع البلاكي واحد حاط واحد طابله يبيع البلاكي فيها بلاكيور. جبت من عنده هذا 95 الف وهايلين والله. وثاني جبت هذو من قسنطينه. عارفه انا مالكم السخانه تقتل. هذو من قسنطينه جبتهم من لاكوبول. لاكوبول هادو هايلين. هادو 220 الف. جبت 39 باسكو انا لبست 38 مي هنايا عندي شويه المشطه كيما يقولها عايزه هنا شويه. 38 ما جاتني مشبوحه بزاف. اذا جبت هادي هايلين. لا كولور تاعهم كيف الغوز كلير. هاهم من لاكوبول. من قسنطينه كيف في سون فيزا. الاغلبيه تاع الحوايج جبتهم من سون فيزا. هذا كيف اختي عندها منه. هذا صباط اصلا عادو على مود. هذا 350 ولا 300 او حاجه المهم على 350. انا جبت فلاكولار هذا لاجل عندي واحد لاليكات نعتها لكم بالفلاكولار هذه ولكن لبسها مع البنطلون البيض ثاني. راهم هادو هايلين وكي تلبسوهم صح هايلين. راهم والطالون تاعهم هو شويه عالي مي شغل كي تمشيو بهم كونفورطابل. انتو كان انا نمشي بالطالون بزاف كنت نقصت شويه مي مازال لي صافا نسلكها في الطالون. هذا هايل. هذا البريفيري عندي ماشي البريفيري هو دوك. هذا من كلاسي دوزيام. كاين واحد احسن من دوك تشوفوا. هنا عطولكم كيف حكيت لكم اللي يعرفوني مليح على بالهم مو تاع الصبابط كلاسيك. يعني هذا جبته يجي مغلق من ومفتوح من. هذا شفتو من كريستال في فجيوه. هذا 350 طالون ايكوي. شوفوا كاش هايل. انا موت على هذا الصبابط وكانوا عندي بزاف من هذو لي موديل وبلي كولار كيف وكي كنت نخدم في ميلان البنات كيما احلام كانوا يخدموا معايا زوج احلامات. سورتو احلام وحده فيهم ديما تقول لي كيفاه تجيب الطالون هنايا باسكو انا كنت نسكن في فالجيوان نمشي نخدم في ميلا. يعني نمشي في البوس ولا جورني كامله وانا لابسه الطالون وايكوي. شوفوا هاي. هذا من عند كريستال قلت لكم في فاجيو 350. في الساك جبت هذه من عند واحد المغازان في كارفور قبل ما نهبط اصلا قبل ما يولي الزوج يخدم اسمه المهم قبل العيد. فتنا الكارفور جبت هذا اسمه فالنتينا من عند واحد الحانوت والله نسيت كيفاش اسمه. يعني هو مكتوب هنايا بصح الاسم تاعو شويه صعيب نحب نصدع معاه. كان 580 نشوفوا لا كان مقلوبه سبوكسا 580 وصولداو ب 500 تاع فالنتينا. ديجا مكتوبه مدغيد يخدموه في لاسبان. هاي الكاليتي تاعو هايله شغل فريمون تاع حاجه كيما نقولوا كلاس تاع الخدمه ثاني. شغل جاي في الباج الكلير خلاص اللي بدا يميل للبلون كاسي فريمون. هاي هذا شغل انا اصلا نحب الباج نحب هذو لي كولور هادئين ونحب لي ساك كلاسيك. قلت لكم انا اصلا على الحوايج كلاسيك لي ساك كلاسيك صبابط كلاسيك كلشي كلاسيك نحبو.
هايل وكيما يقولوا يستاهل البري تاعو. سورتو لي بروموسيون ديجا كاين حاو 80 ديجا بزاف. هو ندوز لكم هذا من كارفور. هاو الحانوت تاعو حانوت مكتوب نقلبها اسمو فاكيت لاس مباليش كيفاه. المهم هنا ميد ان سبين، يبيع لي ساكو صبابط. هاو النيميرو تاعو سيتي سنتر في الكارفور. في كارفور النيميرو تاعو. الا حبيتو نحط لكم ديروا لي في كومونتير، الا حبيتو نحط لكم من جاو انطوكا جاي في الدوزيام ايطاج. ماشي الدوزيام، هما ديجا عندهم ريتشوسي وعندهم بروميير نورمالمون. هذا مكان كيما تطلعوا بعد في الدروج، ماشي هذوك الكتريك كي تطلعوا في العاديين. يقابلكم بعد في الفيراج، يقابلكم يبيع واحد لي صاك هايلين. مام عنده ارماس كيما هذاك النوار تاعي اللي جبتو، عندهم نورمالمون شانيل، عندهم بزاف لي صاك هايلين. المهم ثاني يبيعوا صبابط كيف حتى صبابط هايلين، تلقاو غير الكاليتي. ثم نولي الحوايج جبتهم من عند الكوسميتيك. كيما هذا جبتهم من عند الكوسميتيك كان يقرا معايا اسمه شعيب. ساعة نبالكم ساعات ليش يخلط نسيت الحانوت كيفاش اسمو يا الهي. من بعد نحوس عليه في فيسبوك ونقول لكم اسمو. جبت من عنده هذو تاع اش بي لي بانسو مع هذا تاعهم يجي فيهم طلق شغل، فيه الباج فيه الغاز. لي بانسو هايلين فريمون هايلين، يبيع فيهم 140 بلاك. شوفوا لي بانسو فريمون هايلين. هاهو وكاين بزاف. 1 2 3 4 5 6 7 11 كاين هنايا 11. كاين 11 بانسو بهذاك البري فريمون هايل. وكيما يقولوا المعامله وعنده كذا، وعنده لي بريمي شوا دوزيام تروازيام. واش حبيتو لي بري ثاني هايلين لحد الان. لي بري هو الاحسن سيت خايف من التسويق. هو لي بري تاعو هما الهايلين. جبت كيف من عنده هذا البرايمر، هذا 35000 جبتو. وهذا الغوج على الغرف ما بالي ولا من عنده نسيت. فيه من الغوج على نورمال ومن هذاك ليكيد ليبستيك شغل سامبل واللي ماشي سامبل. هادو هما اللي جبت حوايج تاع كوسميتيك ما جبتش بزاف. وكاين هنايا تاع شاديه بالمناسبه نعاود نعزيها في الجده تاعها توفات قبل العيد. وكنت حابه نحط لي برودوي اللي كومونديت من عندها، لي بوجي اللي كومونديت من عندها من الله غالب شغل اللي كانت كما يقولوا الجنازه تاع جدتها الله يرحمها ويوسع عليها ان شاء الله تكون في الجنه. اجلتها شويه دوك نحط لكم كلش هنايا. دوكا نحس لومبالاج كان لومبالاج تاعهم يهبل تاع لي بوجي. انا كومونديت هاد البلو قلت لها حابه حاجه تاع النقاء كرياسيون شوشيتا فريمون هايلين. عم بالكم بروفيسيونيل. انا ما كنتش نتوقع منها يعني بروفيسيونيل تاع الصح. ما زيدش خلاص نجيب لي بوجي من بلاصه بلاف. وكوموندي تاع لافاني باسكو انا نحب لافاني، هي على بالها بعد نحب لافاني. كاينه هذه ثاني شو كوموندي زوج هذه تاع الكيسان البلو ولا هذا البلونكاسي تاع لافاني. كومونديت نسنا نحب هذا الشعر تاعي نمشيو نخليه. شوفوا لومبالاج تاعها هايله يعني عندها واحد الموهبه ما شاء الله. شغل هذه هنايا فيها لي فلور جايه في الغوز كلير هاهي. وكاينه هذه ثاني تاع شانيل قلت لكم هذه ثاني تهبل. ونسيت نكوموندي من عندها واحده خلاف ثاني في هذا النوع تاع اللي يجي مطبوع. شوفوها كيف هذه ثاني في البلو فيغ تاع النقاء. انا اللي كومونديت كيف هذو. وكاينه هذه كاينه هذيك شغل جايه في الموف كلير حاجه هكا فيها لي فلور في الموف فيولي هكا فيه بلاك صحه شاديه فريمون واو
فريمون هايلين، ماشي اللي عاد صاحبتي فريمون الخدمه تاعها تهبل، تخدم هي في جيجل وتليفغي اسمو فرجيوه ثاني بور لو مومون فرجيوه، هادو اللي على بالي اللي تخدم معاهم بلايص. نوليو الحاجه اللي بقات لي هو الكادو هذا اللي جابتو لي جازيه يعطيك الصحه، على جال لانيفرسير تاع بنتي ما نسيتهاش، وبعثتو لي ما كنتش انا هنا كي بعثتو اسمه وصلتو لي هنا الزوج تاعوه، بعثتو عجبتني انا هذه صرت هذه تهبل. شوفوا لا يعطيك الصحه شغل كيما يقولوا على الجست اللي خمت في بنتي، صرت اللي خمم في بنتي خيرو كيما يقولوا جامي ننساه. شوفوا نحط الصوت تاعها هنا باش نخبيها لها، جبت لها هاد البول فلوز فيه مياو شدوه شغل عندي، ومع التوشورت الجيل يهبلو يعطيك الصحه جازيه، نخلفها لك ان شاء الله في الخير كما يقولوا. كما كملنا من الحوايج حنعطي لكم وصفه خفيفه فيد باللحم. انا عندي اللحم الرقبه وشويه من الفخذ كانوا ديجا كونجلي، حطيت معهم 100 غرام تاع الزبده وحطيتهم في الطاجين، لازم الطاجين وزت لي زيبيس كامل اللي نحبهم، الزنجبيل، توابل الدجاج، توابل اللحم، فلفل الكحل، الملح، كلش ما تنساوش الملح بيان سور. ومن بعد زدت فوقهم الطماطم شوفوها مقطعه، البصل، الثوم بها بالقشور، والفلفل نغطيوه ونخليوه يطيب النار قليله خلاص، وما نزيدلوش قطره تاع الماء ما نزيدهاش، يدي لكم حوالي 3 سوايع هكاك باش يطيب، وعسوه بيان سور وما تقويولوش. انا الطاجين تاعي هذا يطيب عجب. للاسف تنحى لي المقطع كي طابت، بصح فريمون جات بنينه تهبل. ان شاء الله لا فيديو تكون نالت اعجابكم، الى اللقاء في الفيديو الجاي ان شاء الله، مع السلامه.